صادر عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم. صدق الله العظيم. انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني ومجاهديه، وردا على العدوان الأمريكي البريطاني على بلدنا، نفذت القوات المسلحة اليمنية عمليتين عسكريتين في البحر الأحمر وخليج عدن. العملية الأولى استهدفت سفينة سونيون النفطية التابعة لشركة تتعامل مع العدو الإسرائيلي، وقد أصيبت السفينة إصابة دقيقة ومباشرة أثناء إبحارها في البحر الأحمر، وهي معرضة للغرق بفضل الله. العملية الأخرى استهدفت سفينة SW نورث ويند تابعة كذلك لشركة تتعامل مع العدو الإسرائيلي، وانتهكت قرار حظر الدخول إلى موانئ فلسطين المحتلة، كل من القوات البحرية وسلاح الجو المسير والقوة الصاروخية، وذلك بعدد من الزوارق الحربية والصواريخ البالستية والمجرارها في فرض الحصار البحري على العدو الإسرائيلي، واستهداف كافة السفن المرتبطة في منطقة العمليات العسكرية المعلن عنها في البيانات السابقة. لن تتوقف إلا بعد إيقاف العدوان ورفع الحصار عن إخواننا في قطاع غزة. الله حسبنا ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم. عاش اليمن حرا عزيزا مستقلا.